كما تبدو في الصورة هناك طائرة مروحية تحلق أعلى مهبط مسجد المشير، ربما تكون هي هذه المروحية التي تنقل جثمان الرئيس الأسبق محمد حسني مبارك. هذه الطائرة كما تبدو في الصورة تستعد للهبوط في مهبط مسجد المشير. ليست لدينا معلومة مؤكدة ما إذا كانت هذه الطائرة المروحية تحمل جثمان الرئيس الأسبق أو أحد من كبار قادة القوات المسلحة، ولكن في الدقائق القليلة المقبلة سوف تكشف عن هوية من يستقل هذه المروحية العسكرية. كل الاستعدادات هنا تجري على قدم وساق. اللمسات الأخيرة لهذه الاستعدادات تبدو في خلفية المشهد إذانا ببدء وانطلاق مراسم تشييع جنازة الرئيس الأسبق محمد حسني مبارك. عدد من كبار رجال الدولة والوزراء بدأوا حاليا في التوافد إلى ساحة مسجد المشير التي سوف تشهد تشييع جنازة الرئيس الأسبق محمد حسني مبارك. في هذه الأثناء لا تزال هذه الاستعدادات تجرى على قدم وساق. الصورة كما تبدو لديك شهاب تعكس اللمسات الأخيرة على هذه الاستعدادات، وكما أشرنا هذه المروحية على ما يبدو هي المروحية التي تحمل جثمان الرئيس الأسبق محمد حسني مبارك إذانا ببدء مراسم التشييع التي سوف تنطلق تمام بعد الظهر، صلاة ظهر اليوم في تمام الساعة 12:30. يتقدم المشيعين خلالها السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي